هلا بشباب، شلونكم؟ شخباركم؟ هذا العالم شوية فيه صعوبة، فاضي بس بلوكة واحدة. okay، هاي اول بلوكة النا راح نكسرها. وين طحت؟ اللي لازم من عندنا لازم نبني منطقة كبيرة شباب، وراح نمر بمراحل هواي. نعم شباب، okay، يلا خلينا نكسر، يلا. okay، dirt dirt، خلينا نجمع dirt على مود شباب. هذا ال dirt يفيدنا شباب. نعم، ال dirt هذا ايش قد صار؟ انا عندنا 8، راح اسوي 10 على مود شباب نبني المنطقة تسويها كلش كبيرة. يلا، لا لا لا. okay يا شباب، خلني شوية نكبر المنطقة لان المنطقة كلش صغيرة. Okay، يلا، هسه سوينا هاي الطبقة هيجي، بعد ما نشفت هيجي نظل مرتاحين. Okay، هسه نفلش، خلينا نجمع شوية dirt لان راح يفيدنا هذا ال dirt نسوي بيه. Okay، مرينا بمرحلة الخشب، مرة dirt ومرة خشب راح يجينا. Okay، جتنا خشبتين، هاي الخشبة الثانية. Okay، نجمع شوية خشب على مود نسوي ادوات من الخشب. والعيش في هذا المنطقة نوعا ما صعب. Okay شباب، البلكة صارت خضرا. Okay، يلا خلينا نجمع شباب. Okay، خشبة الثالثة. هسه شنو شباب؟ راح نسوي crafting table. Okay، crafting table، شوية ستيكات، نخلي هنا ال crafting table. وش نسوي؟ نسوي شباب ادوات، نسوي axe، بعدين نسوي اداة. Okay شباب، خلي شوي نجمع لنا بعد خشباية نجيب. Okay، الخشب هذا الخشب الاساسي اللي نحبه كلنا شباب، هذا الخشب نحب كلش يا شباب. هسه شباب صارت الليل ولازم ننام، طبعا احنا ما عندنا سرير. شوف الشمس، والله اجواء حلو. اشوف منها اسود ومنها ازرق، شوف القمر مربع مثل راسي. Okay شباب، ما علينا باي شي، خلينا نسوي ونكمل المنطقة مالتنا. Okay، احنا عندنا اهم شي الخشب وال dirt شباب، يفيدنا شباب. هسه شنو؟ خلينا شوي نجمع لنا بعد اغراض على مود نسوي صندوق متكامل. هنا نحط لنا صندوق ونسوي اغراضنا كاملات. شوف شوف النجوم، والله بين مليار نجمة. شوف، والقمر منور. هذولاك انتم شباب، ذاك انتم. انا وين؟ انا رحت اختفيت. Okay شباب، خلينا نجمع شوية، خلينا نجمع شوية ونرجع لكم. A few inches later. اوه، عنكبوش شباب، هذا ال spider لازم ما نقتل، خلينا نذبه هيجي. لا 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 شباب. Okay شباب، نسيت اقول لكم انه انا مخلي keep inventory يا شباب، مو keep. Okay، خلينا نجمع. حلو، خنزير لازم شباب ما نكتله شباب، خلي شوية نضمه هنا على مود ما يطيح. شوية نكبر المنطقة بالسنتيم يا شباب، بالسنتيم. خنزير اسمعني، هلو هلو، دير بالك تروح، سمعت؟ ايه. Okay شباب، قال ايه شباب، قال لنا ايه، بس ها هاي عرفنا، هاي هاي. والله تيهت اللي راح نكسرها، اللي نجمع منها اغراض. Okay، لا تطيح لا تطيح. اول شي خلينا نحلل الخشب شباب، خلينا نحلل الخشب على مو شني نسوي. لا مو هيك يا شباب، انا حللت الخشب كله. Okay الشباب، ها بالصندوق شلون نسوي صندوق؟ والله نسيت شلون نسوي صندوق شباب. صندوق شباب شلون؟ غير هيجي هيك شباب، هيك شباب، هيك الصندوق. انا ادري بيه هيك. إيه هذا ليش ما يطلع لهنا؟ Okay شباب، والله شركة ماينكرافت دايخة كلش. ما ادري شنو شاربه. okay، خلنا نضم ذن الاغراض شو ونفنش. وخر، هي خر خر، هلا. okay، نكمل تفليش. ولا super chest، اوه، diamond و chest plate و pickaxe. okay، diamond. والله يا شباب طقينا طقينا شباب، طقينا طقينا شباب. خلنا نضمن هنا بالصندوق لا يروح من عندنا. دقاقي اخري اخري. شوفوا شباب المنطقة شلون صار كبيرة كلش، ثلاث طبقات خشب ومن هذا ال dirt. شوف شلون تخبر، شوفوا شوفوا المنظر الطبيعي. هو بس خنزير ودجاجة. وين يا منظر. okay، خلينا نفلش شباب، خلينا نفلش. نريد شنو شباب؟ بدأ الخوف الكبير شباب، يرادلنا شموع شباب وبيت نسوينا، ونسوينا حديقة ونسوينا مزرعة شباب. هكذا راح تتطور. هسه احنا بالعصر الحجري القديم، ايه. بعدين نصير الوسيط، وبعدين نتحدث شوي نصير عالميين يا شباب. okay، خلينا نفلش وبعدين نرجع لكم. فهسه المن افلش فيديو ما ادري شنو، يعني شنو عندنا خشب خير من الله نحلله يا شباب لان بيه بواسير. okay، نحلله يا شباب بدون شقة. نسوينا هيك، سوينا axe، سوينا axe راح تفيدنا شباب. اوه، صندوق والدجاجة بيضت عليه. شوف البيضة، الله تبيضين عليه ولي شافها ثاني. لا منا خاف تطيح. تعال هيك، تعال هيك، مو اقول لك تعال هيك، خاف اطيح انا مو هي. اوقف. اوه، جد دجاجة، شو كبرها، ايش كبرها، كانها كتكوت. okay شباب، خلينا نفتح الصندوق. 1 2 3. اوه، ماي وجليد و potato وسلك. لا يا سلك وشجرة. شنو الشجر راح يبينا شباب؟ انا عاوز كمبيوتر. شو راح اسوي؟ راح اسوي هنا الشجرة، احط لها هيك ديرتات عود ما نطيح احنا، والخشبايات هيك لان الشجرة هم راح تفيدنا شباب. نحطها هنا. بعد شوية خل نكبر المساحة منها شوية، على مود ما يرحل الأغراض. اوه، طبينا. okay شباب، طبينا ال level الثاني مال ال cobblestone. Okay، هسه طبينا ال level الثاني، اجتنا نعجة ولي. Okay شباب، اجانا الفحم، خلينا نكسر. Okay، هسه شوي وخرن يا حيوانات، واخرن ولي. يلا خلينا نكمل تكسير. Okay، iron. عندنا ادوات ال cobblestone. شنو لازمنا نسوي ادوات كوبلستونية. نعم، نسوي ادوات كوبلستونية اخر. Okay، iron، iron، راح نجمع iron على مود نسوي pickaxe iron الشباب، بعدين يجينا ال diamond. ولي. Okay، صار عندنا 3 دايموندات، نحطهم بالصندوق. ايه، بعدين نسوي okay 4. Okay، انكسر ال pickaxe وصار الدنيا الليل. Okay، هسه شنو شباب؟ لازم نحط شموع خاف يجونا الوحوش. عندي فحم ما نتذكر، اي هذه، عندنا 7 فحمايات، عندنا استيكات، خلينا نسوي لنا شموع. نسوي ايش قد ما نقدر نسوي شموع، نسوي واحد هنا، نسوي بالفراغات على مود ما ياخذ مساحة، وهنا هاي الثالثة وهاي الرابعة، ونحط لنا بعد هنا وحدة وهنا وحدة، واخر يا حيوانة نحط هنا بعد هنا وهنا. شباب، اليوم مترس المنطقة كلها شنو؟ شموع. مترس شموع. هيجي ها صارت مضوية كأنها المدينة المنورة. وشباب ايه. Okay، هسه شنو عندنا؟ صوف، عندنا صوف، هاي وحدة انظمها. خلي شوي نرتب الأغراض، ناخذ هذا الخشب نسوي لنا بعد، شو اسمه، صندوقين. ذني صار عندنا 4 صناديق. راح نعدل الصناديق شلون؟ هنا نخلي لنا واحد الأشياء واخر، وهنا واخر هنا واحد، وهنا راح نخلي صندوق، نفلش هاي الأشياء معايا، وهنا نخلي هذا هو. هيك صارن صناديق متكاملة 3. Okay، خلينا نفلش هاي شوي، نعدل المكان ويصير حلو. Okay، هذا الصندوق عوفه، نخلي ال crafting نخليها هنا. Okay، عاوزنا بعد فرن، نسوي لنا فرنين، فرنين ذا نخليهن هنا. Okay، هنا شنو نحط؟ نحط لنا كم خشباية، ثاني 9، ونحط اللحم على مود ينطبخ. وهنا نحط بعد هذا، حطينا خشب منه. والله عنده خشب هواي. لا لا شباب، قليل الخشب، لازم شوية نحرص عليه على مود. وهاي عندنا شجرة. Okay، منا اريد اسوي الحديقة للحيوانات. تردين حديقة؟ تردين؟ هنا اسوي لكم. تردون حديقة؟ ما يردون. طب كم مرة؟ هاي شباب، شنو؟ خلينا نعدل الأغراض. هنا نخلي بس الخشب، مثل هذا الشجر. بعد استكات عوف عندنا محتاجين بعد شنو؟ خشب هذا. نحط هنا الخشب، بعدين نسوي لنا اللوحات. هنا شنو نخلي؟ هنا نخلي ال cobblestone. هيك هذين الأغراض الكبلستونية وال dirt معاهن هنا فوق. طيب يعني ونحط ذني بهذا الصندوق هيك، الحب اشكالات اللي ما نحتاجهن او نحتاجهن. okay، هذا ال axe نريد؟ لا، ما نريد، نريد ذن الادوات الجديدة. عندنا هذا صندوق، عندنا ذن الدايموندات. okay، ذن اغراض تفيدنا، يعني تفيدنا شغلات. خلينا نشوف ال iron طبخ. okay، ست ايرونات، عندنا بعد ثلاثة، قدرين طبخنا ثلاثة. okay، صارت تسعة. عندنا هنا لحم، نخلي الدايموندات وهاي هنا. okay، شوية نضمهم. بعد شنو؟ شو ما جعنا، ما ادري ليش، يمكن غلط اكو بال mod، ما ادري شباب، ولا احسن ما نجوع، ما ادري. شوف الخطأ، وهذا يعتبر قش. هسه شنو هاي؟ Grass block، يعني بلوكة هيك وحدة grass تعتبر نادرة، هاي تعتبر نادرة. A few moments later. صار الدنيا الليل. الساعة شو هذا الغرام ماكلين نصه؟ شو هذا القمر ماكلين نصه؟ يمكن انتم ماكلين القمر. okay، بس شباب، جمعنا اغراض نوعا ما يعني زينة تفيدنا. بس شباب، ما شنو الشباب اللي مسوي ال mod خايسين، مدري يردون يخيسون وياهم. شباب، كل ساعة يطلع لي صندوق افرح، بعدين شو يطلع بيه؟ يطلع بيه لو grass، لو عظام مال كلب، مدري بزون، لو يطلع لي خيوط، ما ادري شنو. الصندوق خايس، مدري هم خايسين، والله ما ادري. فشنو يعني؟ شو نسوي؟ مو بيدنا كلام. ننظم هذا ال cobblestone، عندنا بعد stack. ننظم الغراض الكبلستونية هنا. هذا grass وياه كان مخدومين، شو اسوي بيهن؟ اغراض خايسة. بس هذا، بس ال iron شوي يعني زين. وين ال iron؟ خلنا نطبخه بعد. okay، ذن ثلاثة، ذن حطنا وياك هنا. وشوفوا، يعني خمس صناديق متروسات زبالة وخايسات يا شباب. خلنا نحطنا في هذا الصندوق. okay، خلنا نكمل تفليش شباب. والله انا داير، مدري شنو، ادور على ال cobblestone ماكو. شنو؟ جيبي cobblestone. استكات. okay، شنو نسوي لنا؟ Pickaxe iron على اليمن ونسوي لنا، لا، بعد ما نريد اي. يلا خلينا نكمل شوف، والله شفت ذاك يا مو كلب وخرا لما نقتلكم. اخي انت تعال هنا، الله، انت مو مال واحد. ما كنت شباب، والله يدوخون، يسعفون هنا ويخلون ما اقدر افلش. اوه، level 3 شباب، خفاش هذا دوخة راس شباب. هم cobblestone، بس يمكن يطلعون اشياء حلوة. Okay، redstone، والله يمكن يطلع لنا diamond. Okay، ال lapis. Okay، احنا ما نحتاج ال lapis، نريد شغلات نادرة شباب مثل ال diamond، ال emerald. Okay، gold، wow، super chest. Okay يا شباب، صار عندنا ثلاث دايموندات، فشنو اللي نسويه بهن؟ Okay، والله انا شي ببالي راح اسويه، وهذا الجميل ال pickaxe الدايموندي. شوفوا، شوفوا شلون حلو شباب. شوف شوف السرعة، شوف انت بس شوف للسرعة يا شباب، بس شوف للسرعة. ها كسر بي من الباشر ما يخلص. يلا خلينا نكسر. والله بهذا ال level الثالث ممكن اكو شغلات راح تطلع لنا مثل الحيوانات الموحشة او. لا، مو حيوانات موحشة، مثل الزومبي و skeleton وشو شنو. الله يرد لنا دروع. إيه، عندنا iron، خير من الله. عندنا ثاني ثلاثة. يرادنا بعد هذا، يريد انا حطينا هذا خشب، هذا ما يشبهن. عندي بعد iron هنا، هذا تسع ايرونات. خلينا نشوف هنا اكو diamond، iron. okay، 6 و9، او هنا عندنا اثنين وبعد 9، راح يصير عندنا 21 iron. نجمع منهم راح يكون iron. والله اليوم اسوي full armor iron. وين شباب؟ والله تعب تعب، كلش تعب. okay، 16. سوينا iron. اول شي نسوي الخوذة، بعدين ال chest plate. okay، بعدين ال boot والبنطرون. شوفوا، نص بنص، كأني بوز ابو العرس. كم ايرونة بعد؟ okay، بعد اثنين. هاي السابعة. بعدين نطبخ ال gold ال gold ال gold ال gold. هسه شنو نسوي؟ نسوي لنا بنطرون، بعدين boot. شباب، خلينا نجيب لنا boot، وشنو، خلينا نسوي لنا boot. يلا، ايش قد عندي؟ ولا 4، 4 يكفن لل boot، مو؟ نعم، يكفن يا شباب. عندنا خشب، خشب. لماذا لا، ما عندنا خشب؟ الشجرة يا بلي ما تنزرعين وفكينا فكينا، ما عندنا خشب أبد. فلسنا شباب، فلسنا. بدأت الصعوبة، شوي شوي جاي تبدي الصعوبة. فيلا، 4 دايموندات، بسرعة بسرعة، ما بيها حيلة تانيك. يلا خلينا ننتظرها شوية، يلا بسرعة. يلا، yes، كفن وبغت واحدة. okay، 4 4. wow، الشجرة من شافتنا خلصت راحت، حتى نسيت شنو اقوله. okay، boot boot boot. لا، انا مو boot، noob. okay، شوفوا، full armor iron. بنات العراق انا مدوخهن، انا ساطرهن لبنات العراق. بشنو يعني؟ ساطرهن بجمالي وبصوتي وبأناقتي وبكل شيء وكلاش. وعندنا pickaxe iron. هذا يا iron، والله انا حبيت diamond. يعني شنو؟ من iron ما تقدر تقتلني، عندي pickaxe diamond، اطقك هيك. يا شباب، لهنا وصلنا نهاية الفيديو، لا تنسون ال like والاشتراك، ويلا bye bye.